برجولية شباب، مش باش نكذب عليكم، انا ما كي تفقد ال passion نتاعك، فهمت، تفقد الشغف نتاعك بموضوع انت تعمل فيه ديما، هذيك بحد ذاتها مشكلة. معناها باش نحكي لك انا selon l'expérience نتاعي في الموضوع هذا، كيفاش تعديت بها الحكاية. نعمل نفس باه. انا في يوم ما خويا كنت حاجة اللي شيخ عليه وعامل عليها جو، انه عامل YouTube channel، فهمت، وقاعد نبوستي ونحكي في les expériences personnelles نتاعي انا en tant que تاكيل اللي عشتها لحظة بلحظه، وياسر حاسيل حاجة محلاها على الاخر. sinon مشيت صحيحة، جوها باهي. وقتها كي قبل ما تدخل période bac، نحكي على الشباب، على الباك نتاعي كيفاش تعدى، كيفاش العمايل اللي عملتهم من غادي، فهمت، de telle sorte اللي اصلا انا déjà بوستيت انا story على الانستغرام، by the way الانستغرام تاعي تلقاوه لوطا. قلت برجولية الولاد، راني ما عادش عندي شغف بال création de contenu، خاطر انا شنيا اللي قاعد نفيزي على امور اخرى جمله، فهمت، خاطر تو العباد اللي تبكي عليه انا عندي منه معناها، donc خلينا نتعدى لل next level. ال next level شنو هو؟ وقبل كل شيء كالعادة جيب سيجارو، قاوتك، دخانك، كذا، اجا بنك صاحبي، ناخذ كلمة نعطيو كلمة. ما عادش باش نمنتج وما عادش باش نعمل حتى شيء. كان نستحق موضوع نتاع مونتاج تو نمنتج، كان ما نستحقش ما نستحقش. خويا انا لهنا جي نحب نحكي كالعادة وباش ننطلق على روحي. عجبك عجب، ما عجبكش برا ترمتك تريحة باش لك بلاستيك من الاخر. لا اله الا الله محمد رسول الله. Welcome back to another story time of تاكيلا. لحظة فقدان الشغف. فقدان الشغف بماذا أيها الأبله؟ باليوتيوب، création contenu، ال vidéos، storytelling. باهي، فما برشا ناس هي توا، فهمتها، باش تجي تقول لي واك ما نعرفش شنو، مانيش عارف، معناها تحسك شبعت على الموضوع هذا. Non non، جيت نشوف فما حاجات غلط انا نعمل فيها. الحاجات غلطة شنيا؟ انه فما عباد بهيمة، فهمتها، قاعد نرد فيها مشهورة بالسيف. Déjà انت كانت تلاحظها تو، كان تدخل ال chaîne يوتيوب تلقى معناها فيديو عليا وفيديو على المغتروان وفيديو على X و Y، فهمت، هما اللي طايرين في السماء. اما الفيديوهات نتاع ال self improvement، نتاع انك انت باش تقدم في حياتك كذا، فهمت، باش تعاون الشباب وتعاونك انت en tant que personne physique تعيش في بلاد تونس، فهمت، في بلاد ياسر محلاها ما شاء الله، لا ما فيهاش vues معناها وما تجيبش. Donc احنا لهنا باش ندخلوا في ال phase نتاع انه قضيتنا ما عادش باش تكون قضية مبادئ، باش تولي قضية views، واللي انا ما نحبش ندخل تحت السقف هذاك، خاطر انا عمري ما نخدم في موضوع على خاطر ال views. بالعكس انا نزيد نكرز، انا normalement مثلا المواضيع اللي نخدم فيهم نعطي فيهم في énergie وننصح فيهم انا في العباد، normalement هي اللي تجيب ال views. Normalement انت صاحبك يبارتاجي معاك فيديو كيما هكا، فهمتها، باش يحاول ينفعك، فهمتها، مش يبارتاجي لك في reels كي ترمتو. وسامحوني الولاد، برجولية راني نحب نحكي لك كلام على الاخر مكبوس، فهمت، قريجمي توجع فيا على الكلام الزايد، فاهم، معناها كان تبدا وحدك خليك وحدك. Déjà ما غير ما بديت نرعش تو حاسيلو. ريت العالم تاعنا تو العباد الكل ولات تجري ورا ال views وال likes من الاخر. انا خويا ما عندي ما نقول انا لهنا، خاطر انا كلامي باش فما ناس باش تفهمني بالغلط، معناها ما نحبش نعمل محتوى يطلع ناس فارغة من الاخر ويعطيهم قيمة اكثر من قيمتهم. انا برجولية صاحبي كنت بعيد على السوشيال ميديا، نحب نعيش حياتي بلا ما نحس روحي مجبر انه باش نعمل فيديو على X ولا Y. والله مرات ساعات بالرسمي تجي في بالي باش نبارتاجي موضوع كذا، بعد كي فشلت قلت كالعادة مش باش يجيب حتى شيء، مش باش تتفاعل مع العباد. هذاك اللي ضرنا الولاد، فهمت، اذا كان مثلا 100 ولا 200 اللي يتفرجوا اللي وصلوا توا لهنا، فاهم، هما اللي يتفاعلوا كيما نحن نجربوا حتى بالتجربة شباب، فهمت، باش نوصلوا برشا ناس، باش نلموا برشا عباد كيفنا. وانا بالرسمي fier بالعباد اللي تبع فيا لتوا، معناها العباد 300 واحد، يعني البقية ماذا بيا ما نحكيش عليها، بخاطر فما ناس عطاك تتعدى وتمشي على روحها، فتعمل لك follow ولا sub تعدى تمشي على روحها. Par contre فما ناس خويا، ناس فارغة تدخل في كلام فارغ، تعمل في حركات سخيفة، تشطح وتعملهم الكل وتحديات والهم على روسهم وتوصل للملايين، توصل للعالمية normal. Par contre فما ناس عندها قيمة وافكار و potentiel وما توصلش حتى مع 10 من الناس. انا نعرف برشا عباد تعمل برشا مواضيع محلاها، نحكي لك انا حتى côté trading، فما واحد اسمه TTFX برجولية ما شاء الله عليه صاحبي، ما عندوش برشا في ال community نتاعو. علاش؟ خاطر ماهوش صبب مع اليدين، ماهوش خفيف، ماهوش يبيع في الريح للمراكب، فاهم. Par contre فما ناس اخرى ولا تستغل، مثلا تجي خويا تعمل cours مثلا تبيعوا بك الحسبة للعباد، وبعديك الفلوس هذيك اللي قبضها من ال cours اللي يبيعه هو العباد تاع trading، فوف يجي يبدا يبص على العباد، راني انا وليت كرايزه ولاباس عليه من ال trading، ولو réellement الفقر يخبط فيه للكروم هذاك، راه بالرسمي للعنكوش، فاهم، يتصرف في تصرفات نتاع عباد فقراء. Par contre انا راني خلطت الناس العايشه، خلطتهم بالكدا بالكدا وعشت في ال rythme نتاعهم. يا bro راهو انك باش تعيش كرزه مش لازمك مونجيلا ريلاكس و lunettes فيرساتشي ليه صاحبي؟ العباد اللي خالطتها هكاك وعشت معاها صاحبي، وعشت في ال rythme de vie نتاعها وال niveau de vie نتاعها، bro راهو تبدا اللحية هيجه والشعر. بحر هيج، وعرفتك اللي يعمل في حاجة مغروم بها، شيخ عليها، اللي عطاها من وقته على الاخر، فهمت؟ par contre زاد يعيش مع دارهم وياخذ كلمة ويعطي كلمة وكذا، مش مثلا content creator ولا trader ولا اللي هو يطلع لك، فهمت، يقول لك راني انا عملت فلوس من ال trading، واللي هو راهو مشي كاري دار بك الحسبه، فهمت؟ راهو عطي البو زوز كفوف، فهمت؟ راهو فك لامه سطوشه من تحت اعطيني خلينا نمشي نكري باش نكذب على العباد، وراهو الكرهبه ياخذ فيها بالخلاف هو خوه نتاع بوه، وكي يشلق به بوه هز الكرهبه يعطيه تريحه على ترم. حاسيل هو المشكل في السوشيال ميديا معناها قبل كانوا يقولوها، فهمت، في امور خدمة وكذا تكافؤ الفرص، توا تكافؤ التفاهات، ما عادش فما فرص. ريت كل ما تكون اغبى كل ما تزيد تعمل حاجه، فهمت، تربط العباد بيك اكثر والعباد تربط بيك اكثر. تلقى انت واحد ما يعرف حتى شيء في الحياه، تم يحط خويا في جمل تحفيزيه ومش عارف انا تحسه حكيم العصر، سقراط دين والدي، والناس تصفق ومش عارف شنيا، فهمتني؟ وواحد يبدا لابس lunettes كحلة وشاد لك تليفونك يقرا من التليفون، حلك live 24 sur 24، تجي عبره في راسه يمشي يحكي باش يبان هو comme quoi وما نعرفش انا شنو. سامحني، تفرجت انت في ال live نتاعو، كملت، شنو استفدت؟ طب انا استفدت ايه؟ اقنعني انت اذا كان باش تسبني على خاطر X ولا Y، قول لي يا خويا انت شنو استفدت انت من ال live نتاعو؟ ما يسالش. هو راه المشكلة مش في التكنولوجيا شباب، المشكلة في العقلية نتاعنا، حب ولا تك. العباد تتبع اي حاجة سهله، السهل الممتنع. به هو اسمع الفلسفة نتاعي انا تو باش ندخلوا نتفلسفوا ونعملوا الكل. بالنسبة لي انا خويا انه برجولية نبقى نخدم هكا، فهمتني، في الخفاء خير من ان نزيد نكسر راسي ونكسر خليق على مواضيع ولا عباد تافهة صاحبي. يعني انا برجولية اي حاجة نعملها في حياتي مش باللازم نستعرف، فاهم؟ donc خليني مع ال200 هذوما جوي بيه مرتاح وعامل كيف. نأمن اللي الكلام الصحيح يوصل غلط للعباد وممكن يضيع حتى عباد وممكن حتى يستعملوه ضدك، فاهم؟ انا برجولية I don't give a fuck، فهمت؟ تستعمل ضدي ما تستعملش تخرى لي في دنيا واخرة، بطبيعتي فهمت اموري مريقله الحمد لله، واحد تابع عليه ربي. خلينا نعطيو دعسه لل future. احنا اذا كان انت نهار باش تعمل محتوى ولا نهار انا باش نعمل محتوى، باش يكون للناس اللي تحب تفكر، تحب تخدم مخها، تحب تطور من روحها، تحب تنمي روحها، مش باش نرضي الخوارزميات انا متاع اليوتيوب ونكبر الارقام على الفاضي كيك باش نكسر في كرايمي في الفارغ يا جون. اسمعني، روح الهدرة من غير ما نطولوها يا قصيرة. مش كل صوت لازم يلقى جمهور، ومش كل جمهور يستاهل صوتك صح. هذه هي خويا. انا واحد الناس معني نحب quality bro، فهمت؟ ما نحبش quantité، نحب نقصد على ال qualité نتاع العباد مش نتاع الفيديوهات ولا اللي هو، فهمت؟ والله برشا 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 من الناس يعطيهم الصحة كونتاكتوني على الانستا قالوا لي توكلي برجولية موضوع زي هذيك باش تعمل، باش تبطل ولا باش تعمل موضوع كيما كيك، بالعكس راك انت نفعت برشا عباد. فما واحد يعمل لي راك انت وصلت معناه تعمل معايا في قهوة، انا نبدا ريكش في قهوة نوحل كيت وقهوة سيجار وكذا ونبدا نسمع فيه خويا تهضرب وتحكي. تصور انت بارتاجي في les idées نتاعي مع العباد à distance، عبارة حار راديو موزايك FM، انا لهنا عبارة حاط راديو FM التوكلي FM. باهي الفاز هاي علاش لا؟ ال algorithme بتاع اليوتيوب انا دخلته بعضه déjà، فهمت؟ بدلت اسم ال chaîne وركحت كل شيء. ما اسمعني، هي دي تشوفها réellement باش تسمي روحك تاكيله bro، تاكيله نوع نتاع liqueur مقطر معناها حتى من الحرام حرام ما تجيش. واحد هو اسمعني، انا راني باش نبدو متفاهمين، مازلت خويا فما معاصي نعمل فيها صاحبي ونحاول اللي نقص le maximum، فاهم؟ اما تواب خويا نعمل ونتوب، فهمت؟ لكن ما نخليش روحي هكاك على المهموتة، بشوي بشوي كذا وكذا يقولوه، فهمت؟ نخلي روحي منظم كذا باش نحاول خويا حتى نهار اللي نقرر c'est bon ça y est نبيش على كل شيء، راني باش نبيش على كل شيء. نحكي لك انا معاصي معناها حتى تنجم تكون انت سيجارو، اصل سيجارو كي تبدا تكيف فيه، ما نحبش ندخلك في الحلال والحرام، برجولية حاجة تهلك البدن زايدة راه حاسيل. حتى يا خويا الاختلاط، يعني في خدمتي انا فما اختلاط، اش نعمل؟ نجيني واحد تخدم انا تريحه مثلا ولا كيفاه؟ يا بوار الاختلاط هاي خويا واتات مثلا. انا تو عندي من 2022 مثلا الفاب تاعتي، نعم عندي من 2022 فهمتني، ما خرجتش مع طفله مثلا ولا ما خرجتش في date صحيح كذا من غادي، اش نعمل انا؟ وجاني date، ما هو bien sûr باش نخرج في date معناها حاسيلو. طول شعريكم، I hope اللي فهمتوني انا فاش قاعد نحكي وجاوكم بيه. ما عادش نرجع لل style القديم، ما عادش نحب نمنش، ما عادش نحب نعمل حتى شيء. كان فما خدمة تستحق مونتاج تتمنش تخدم، كان ما فماش معناها بودكاست عادية كي جوها بيه، فهمت؟ لا فيديو لا حتى شيء، واحد كيت كالعادة واسمعني. ترى كنتي مروح من الخدمة في الليل ولا قاصد ربي البلاصة ولا تخدم déjà تكودي ولا تتريدي ولا تعمل في اي حاجة، ربي يعينك يا كيفك. هاي حقا تفكرت بالله تو شباب، اسمعني، حط روحك في بلاصتي انت. tant que بشر بشر بشر، ماكش حيوان. معناها انت كي le temps اللي وصلت لهنا، الفيديو لهنا، فاهم على شنيا نحكي. معناها انت كبشر حط روحك في بلاصتي، شنيا ت préférer به؟ انت تو عندك source نتاع income numéro 1، source متاع income numéro 2، source متاع income numéro 3. واضح؟ تخدم في ثلاثة حاجات داخل منهم انت في فلوس. عندك اليوتيوب، حاجة انت مغروم بها، واليوتيوب قاعد يجيب لك في ال surmenage و stress ويخلق لك في سبوبة متاع مشاكل معناها بين عباد، فهمت؟ وتخلي روحك تخدم في مخك وتشرشي على حكاية فلان وفلان، فهمت؟ باش توصل تخدم بيه contenu. نعطيك انا exemple، توصل ت inspirer فكرة باش يستهلك برشا طاقة وبرشا وقت، معناها ما فيش income لك الدرجة. par contre الثلاثة هذوكم، تصور انت باش تخدم فيديو بمونتاج وبدنت كل شيء، مثلا يشدك جمعة، يشدك 4 ايام، ساعات نجم نخدموا في نهار، انا ما يقلقنيش، اما ça dépend، خاطر قبل كنت فاضي، فاهم؟ انت لهنا باش ياكلك برشا وقت. par contre les trois sources نتاع ال income اللي انت تخدم عليهم، فهمت؟ اللي انت تمشي الصباح تركح امورك، تاف من كذا لكذا لكذا لكذا، تف تركح امورك، تسكر ال dossier، ماضي ساعتين، تروح تتعدى تاكل 4 للدار، تعاود تخرج تروح 8، تعاود تركش على ال PC تخدم خدمتك الاخرى كذا، ت contacter ال fournisseur منا من غادي. معناها bro لهنا تجي تشوف تلقى روحك، فهمت، المكان محاصر، سلم نفسك من الاخر. حاسيلو انت لهنا من الاخر طولت عليك، انت في بلاصتي شنو تعمل؟ تكبش في اليوتيوب تبقى تهبط، مش عارف. معناها اعطوني رايكم شباب. anyways، اللي عجبته الفازة مرحبا بيه خويا، واللي ما عجبتوش بر الله لا تربحك ويلعن الله عليك منين طليت منين دبي، ويلعن السريف نتاع الشواطن اللي جابتك يا خرا خراوات. ما عادش فما haters، هما déjà معناها فماش علاش يجونا بيها جربة صافيين هاك. هاي السلام عليكم شباب، bye bye.